على شغلة منيحة منيحة. مرحبا ابو الضو، خير شو صار معكم؟ وين كنت لهلا؟ يا سيدي كنت عم خرطش بقرني، علي الحلال إذا بتروح عليها ما بترجع بحياتها. إن شاء الله عمرك ما رجعت. شو صاير لك ولا؟ لتكون نسيان إني أخوك الكبير ومفكر حالك على الحاجز. ضياء! لا تضرب منك الو! أنا ناقصكم أنا؟ لك ما بتكفي المصيبة اللي عندنا بالبيت؟ لك شو أعمل فيكم؟ نمر من خرجي! طمني، مشي الحال؟ طبعا يا معلم، اخذت كمية وبلشت تنزلها للزباين. روح على شغلك، روح. امرك معلم. اختي مشان الله حاولي تتذكري، حاولي تتذكري. طيب لوين اخذوكي؟ كم واحد كانوا؟ شو كانوا لابسين؟ تذكري اي شيء حنين؟ ايه سمعت واحد عم يقول للثاني يا زكوان. مرتاح الصوبين. رح تعجبك كثير ها؟ وتنسونا الليلة بالخرطشة. زكوان.